أصبحت ملزما بك أكثر مما كنت تعتقدين. اسمك في قلبي محفور كالوتد، وهو كلما انغمس انغمس في عينيك أكثر. إن الحب أحيانا هو خوف أخرق، والإنسان عندما يأتي المساء يتعب، يتعب من العيش سجين الصمت، لكن عشقه يحطم جدار الصمت. قد تظهر له أكثر من حياة، حتى إن خرج يخالط الناس، إلا أن هدير الوحدة يبقى ظله. كلما أفكر بحياة ما على مائدة الذئب هذه يستحيل علي من دون عيوب ومن دون أن نلطخ أيدينا. كلما أفكر بحياة ما أصمت وأبدأ مع اسمك لتتحرك بحورك المخبأة داخلي. أتيلا إلهان شاعر هيك آمن بالعشق، ونحن كمان آمنا فيه. صار وقت الصمت ما؟ لا تتوقع مني كافئك لأنك حبستني هون. رح تشوف إنه ما رح يفيد بشي. بتعرفي أنا شو شايف؟ إنك كنتي جانة لتحكي، بس معندة ومصرة لحتى بالأخير تقولي لي إنه هالشي ما بينفع أبداً. طيب إذا بدك هالشي خليه هيك، خلينا عقد ما سكتنا رح تطول قعدتنا هون أكتر. هيك رح تحرق ايديك. اي احترقوا. انا كنت مستنية لشوف امتى ناوي تتواصل معي وتحكي. بتعرفي صار لي زمان كتير ما حسيت بالراحة مثل هلا. انت هلا عم تحاول تجنني يعني؟ نحن الاثنين جانين بما فيه الكفاية. شو عم تعملي؟ شو عم تعملي يا؟ بعدي. بعد. شعل هي الأضوية، ما عم شوف قدامي. شو هذا اللي عملتيه؟ فريحة إذا فكرتي تهدي هالبيت ما رح تطلعي من هون إلا بعد ما نحكي ونلاقي حل. إذا جننتيني أو جننتك رح تضلي هون. أنت أي شي جننك أكتر؟ أنا ولا خوفك إنك تصير أب؟ ولا لأنك بلا مصاري؟ هداك اليوم المصاري يلي صرفتهم بتسلايتك كانوا آخر مصاريك؟ لا، عم دور على شغل. عن جد أنت بلا إحساس. أنت معصبة لأني ما خبرتك. إيه طبعا معصبة. طلع على حالتنا، حتى حطيت المصاري كمان بيناتنا. فكر إني ما بعرف إنه أبوك قاطع عنك المصاري مشاني أنا؟ فريحة أنت ما عم تفهمي، القصة مو مصاري، القصة العجز. ليش أهلك ما صار لهم شهور عم بيقولوا إنه أنا لاحقتك مشان مصاريك؟ أنت كمان من بعد ما اكتشفت كذبتي هنتني بقصة المصاري أكثر من مرة، يعني ما صدقت إني عن جد معك مشان المصاري؟ أنا هلا ما رح رد عليكي وجاوبك. معقول مو واثقة فيني لهي الدرجة؟ ليش أنت اللي واثق فيني؟ ولا عفوا أنا كنت الكذابة ما هيك؟ عندك أسبابك يلي تخليك ما توثق فيني. تعرفي أنا دائما مثل الغبي حاولت أنسى كل شيء، حاولت أني أهدى، حاولت أترك كل شيء وراي، بس أنت لأنك لسه مو حاسة بالذنب لأنك كذبتي كل مرة عم تجيبي سيرتهم. كل شيء كان سيء كتير. الشيء اللي كان بقدر غيره هو البيت، حتى هي ما قدرت أعملها. كنت قاعد ما عم بعمل شيء، عم بتفرج عليكي وانت عم تعيشي بعيدة عني. ما قدرت شوفك هيك، حتى لو حكيت ما رح تفهميني. ليش ما فيني افهمك؟ لاني مرة؟ ما رح افهمك لانه بحياتي ما كان عندي مصاري؟ لو شرحت لي كنت فهمتك، او على الاقل كنت رح احاول، بس انت ما اعطيتني فرصة لهالشي. انا حسيت حالي عاجز كتير، هذا كل شيء. عن اي عجز انت عم تحكي؟ انت ما بتقدر تركب الهليكوبتر وقت اللي بدك؟ او انك تضطر تشتغل مثل الناس العاديين؟ العجز هو عدم قدرتي اني طالعك من هون، حتى اني ما قدرت ساعده لابوكي. العجز وقت هداك الحقير يعمل بطولات قدامك انا ما قدر اعملها. شو هالتكبر هاد؟ شوف واسمعني منيح امير، حتى لو كان معك مصاري مثل زمان انا كنت، قصدي يعني نحن ما كان بدنا، ما بدنا تساعده لبابا. انا كنت عم بتطلع بعيونك وحاببتك تكون معي لنتجاوز هي الأزمة. لو قايلي ما معي مصاري شو كان رح يصير؟ فكر إنه المصاري هي اللي كانت رح تخليني انهار. أنا كل همي كان إني ما زيد على همومك هم تاني، بسبب سهر وبسبب رويا. لما تقولي الناس بينباعوا عندك شو توقعتي أعمل؟ قل لك إنه ما ضل عندي مصاري اشتري وبيع الناس؟ جنيت لما دريت إنه لافانت بيك دفع المصاري مشان أبي، لأنه بوقتها أنت ما كان معك مصاري. بس أنا مو زعجني شي غير عدم إخلاصك لإلي. ما أنا عدم إخلاص، بس ما انبلعت معي لما هداك الحقير ساعدك وأنا واقف عم بتفرج. إذا بدك تحسبيه أنانية أنا أناني، بعرف، بس ما فيني أتحمل شي بيتعلق بهالحقير. طيب ليش عم تهتم هالقد بلافان بيك أمير؟ لا تخبصي، أنت يلي أعطيتيه أهمية، لأنه بتروحي وبتحاكيه وبيقدر يوصل لك. فهمتي علي؟ اللي خلاني من الأول أحكي معه كانت الشغلات اللي بتتعلق فيك، إحساسي واللي عشناه أنا وأنت سوا. كل الوقت أنا بحكي له عنك، ولو إنه حضرتك سمعتني من الأول كنا حكينا مع بعض، ما كان في لافان بيك بالنص. فريحة حاجتك بقى، أكاذيبك سبب وجوده هون. ماشي اتهميني بكل شيء، بس ما تتهميني بإني خليتك تكوني صديقته. ايه صح حطيتي له حد، بس انت ما درتي له ظهرك ابدا. ما فيني ابدا در له ظهري للافان بيك مثل ما انت بدك. انا مديونة له بحياتي. انت شو قصدك؟ يعني لافان بيك انقذ لي حياتي. انت كنت جاي لتسمع يلي صار بيني وبين جانسو، وانا عم بمسح الدرج شفتك رايح على بيت جانسو، بس كان ما باقي لي شيء اخسره ابدا. رحت على اليخت، كنت عم بعبي مي من البحر لنظف اليخت. فجأة سمعت صوتك، صوتك وانت عم تقرأ أبيات الشعر. حسيت وكأنه صوتك كان عم بيجي من قلب البحر. فريحة انت شو عملتي؟ كل اللي عملته اني استسلمت لصوتك، لقلب البحر. بس لو تعرف شو كنت مرتاحة بوقتها، كل أوجاعي وخوفي وضياعي كلها كانت بعيدة عني. بعدها اجى لافان بيك وطالعني لفوق، أنقذني. فريحة خلص لا تلمسني ولا تحضني، أنا ماني محتاجة هلأ لتواسيني. ما عم بواسيكي، صدقيني ما عم بواسيكي، بس بدي أحس فيكي. بترجاكي ما تصديني. يعني كان ممكن أخسرك وقتها. أنا ماني مصدق. فريحة كيف عملتي هيك؟ طيب لو كان صار لك شي، شو كنت رح أعمل لو ما كنتي معي هلأ؟ مفكر مثلا هلأ إنه نحن رح نقعد ونحضن بعض مشان شغلة فاضية صارت من شهور؟ الموضوع مو بهالبساطة. بأي حالة كنا رح نكون؟ شو كنت رح أعمل بحالي بلاكي؟ أنا هلأ بدي أحضنك. قبل 5 دقايق ما كنت بدي شي غير هاد. 5 دقايق أو 5 أيام أو حتى 5 سنين ما رح أطلب شي غير هاد. خلص بقى أمير، حاجتك، لا تعمل هيك. نحن تجاوزنا هالشغلات. أنت ما عم تفهم. ما فينا نستمر وكأنه ما صاير شي. لا تفكري عم بحاول استغل هاللحظة، صدقيني مو هي غايتي. شوف لوين وصلنا. نحن أول ما منقرب من بعض هيك بصير فينا، عم نحل كل شي ونفضفض وبعدين بنرجع للأول. دائما بنرجع لمكان ما وقفنا. شو ما عم بتشوف؟ يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.